حار الورى ما بين كفر ودين، وأمعنوا في الشك أو في اليقين. وسوف يدعوهم منادي الردى، يقول ليس الحق ما تسلكون. ليتك يا ربي تبيد الوجود، وتخلق الأكوان خلقا جديد، فتغفل اسمي أو تزيد الذي قدرت لي في الرزق بين العبيد. لو كان لي كالله في فلك يد، لم أبق للأفلاك من آثاري، وخلقت أفلاكا تدور مكانها وتسير حسب مشيئة الأحرار. كان الذي صورني يعلم في الغيب ما أجني وما آثم، فكيف يجزيني على أنني أجرمت والجرم قضى مبرم. طبائع الأنفس ركبتها، فكيف تجزي أنفسا صوتها، وكيف تفني كاملا أو ترى نقصا بنفس أنت صورتها. ألقيت في كل منهج شركا، وقلت من يحظى خطوة هلك. بالذنب أغريتني وتنسب لي ذنبا، وكل الأحكام في يدك. لماذا غداة الرب ركب هذه العناصر، لم يحكم تناسبها الرب؟ إذا راق مبناها ففيما خرابها، وإن لم طرق مبنى فممن أتى العيب. تعاقب الأيام يدني الأجل، ومرها يطويك طي السجل. وسوف تفنى وهي في كرها، فقض ما تغنمه في جذل. لا تحسبوا أني أخاف الزمان، أو أرهب الموت إذا الموت حان. الموت حق لست أخشى الردى، وإنما أخشى فوات الأوان. رأيت في النوم ذا عقل يقول ألا، لا يجنين الفتى من نومه طربا، حتى ما ترقد كالموتى فقم عجلا، فسوف تهجع في جوف الثرى حقبا. ما نفع الدهر مجيئي ولا يزده شأنا رحيلي غدا، ما سمعت أذناي من قائل، ما نفع ذا العيش وما جدوى الردى. كم في المدارس والصوامع أنفس ترجو الجنان وتختشي النيران، لكن من عرف الإله وسره لم يشغلن بذي الأمور جنانا. حلقت بالفكر من فوق السما لأرى الجنان والنيران والألواح والقلم، فصاح داعي الحجى فيك الجنان زهد، والنار شبت وفيك اللوح قد رقيما. يد لي في جام وأخرى بمصحف، وطورا أنا الجاني وطورا أنا العفو. أعيش ومالي تحت ذا الأفق مبدأ، فلا مسلم محض ولا كافر صرف. إن كنت تفقه يا هذا الفقيه فلما تلحو فلاسفة دانوا بأفكاري، هم يبحثون عن الباري وصنعته، وأنت تبحث عن حيض وأقذار. نحن يا مفتي الورى منك أدرى، لم تزل عقولنا مدى السكر راح. أنت تحسو دم الأنام ونحسو دم كرم، فأينا السفاح. كن حمارا في معشر جهلاء،
أيقنوا أنهم أولو العرفان، هم يحسبون من ليس حمارا مثلهم خلا قلبه من الله.